السلام عليكم. اليوم 9 جانفي، juste ايمو تحبوا كيما كا. انا شخصيا الان راهي حبست بيا l'ascenseur. كنت حذرت في اللقاء اللي درناه مع السيد الوالي وقلت بلي كاين اسانسور حابسه عندها عام ونص، والاخرى راهي في كارثه. هاي حبست بيا انا دركا، هاي حابسه في السبعة، حس كبيرة خلاص، ودركا حبست بيا. او من الواحد تسمعوا فيها انا. شو يسمعوا الجيران يجيو يحلوا علينا، يعني شوفوا وين وصل. نكمل نخرج كيف نخرج من بعد ربي ورحمته. يعني normal، هدرنا، عملنا، هدرنا للسلطات، درنا كلش، سبحان الله درنا كلش، ما كان حتى حل. ها حبست خلاص، استنى ترى ما تحل والو، فهمناش. عبالك هودت بيا film d'horreur، اقسم بالله film d'horreur، حس عظيم. وقلت ربي يستر لا ما حبستش. استنى والو، هاي حابسة. يعني ما فهمتش، انتم تجريوا للاعباء، تبعتوا فلوسي للناس اللي ما خلصتش، تديروا في كلش. سبحان الله سبحان الله. يعني عندكم normal، الناس normal يصرى لها كي مكة. هذا الفيديو نسحقه يوصل، تشوفوا عنابة كاملة وتشوفوا الجزائر كاملة الفيديو هذا، parce que y'en a marre منكم، y'en a marre منكم، y'en a marre منكم. او كيما تشوفوا هاو راح électricité خلاص دركا منها. ها الضوء تاع ال portable هذا يا نجمو. كيما تشوف، وش رايكم؟ وش رايكم؟ هذه حياة اللي الناس عايشينها؟ هذه حياة عادية تشوف فيها normal. انا مو راجل حبست بيا، imaginez حبست بمرأة، imaginez حبست بواحد كبير، كيف حيدير؟ وش رايكم؟ وش رايكم يا juste ايمو؟ وش رايكم في الشي اللي رانا نعيشو فيه بسبتكم؟ تشريو وتبعتوا للناس في اللوسي justice اللي ما خلص شهرين وثلاثة وربعة، وهذه كيفاه درك نديروها معاكم احنا؟ دوك نكوبي الفيديو حتى نشوفوا كيفاه نخرجوا من بعد ربي ورحمته. انا toujours هو بعت طفل صغير يشوف، ما كان لا عساس يحضر معاه لا حتى واحد. تسمى كون حصلت امرأة هنا مريضة ولا واحد مريضة asthmatique ولا حاجة قادر يموت. هاو حتى الباب كي تحلو puisque الدورة ها ما يكذبوهاش. هاو الحيط، هاي l'ascenseur، هاو الحيط. شوف شو انا رانا حصليها. شوف وش مشنا راح نسكتوا المرة دي، كترتيو على ما وصاكم ياسر. y'en a marre منكم، y'en a marre منكم. راهي فات قريب درك ربع ساعة و toujours مازلنا في l'ascenseur حصليها. oui صالح بلاش، هي كي حليت on dirait حجرة صالح، on dirait مشني مع الخرجة قد قد. هي حاصلة l'ascenseur. ما باليش درك كيفاه هادية، والله ما بالي. اي لا وحليتوا الباب صالح، هي مع قبلك الحجر ما تقبلكش الخرجة. او كي حليتوا الباب يقبلك الحجر مش الخرجة. اي في النص حابسة، مش حابسة في l'étage قد قد. اي شعل الدرك. هاي كان film d'horreur. oui هاي طافي. هادي اللي عندها عام ونص، هاي هادي اللي هدرت عليها للسيد الوالي، عندها عام ونص وهي ما كانش، وهادي اللي كانت حابسه بينا درك. Îlot un bloc quatre. شتاها رحتي فرقتي على العساس لقيتيها؟ لا ما لقيت حتى واحد. لكن حتى واحد. تسمى نموت واحد ما كاين، خلصوا في كلش واحد ما كاين. Îlot un bloc quatre. يجريو على الاعباء، جايبين لنا باعتين لنا لوسي ما على باليش وشي هو. صح تموت normal في les ascenseurs، وهضرنا عليهم للوالي درك. طاو الو هضرنا للوالي، هضرنا للدنيا كل، ما كان حتى واحد. باه ما يقولوش كيف ها لاكات. ثم ما فهمناش كيف نديرو، كيف راح نديرو معاكم درك، كيف راح نديرو معاكم، وين حابين توصلونا درك؟ وين حابين توصلونا؟ نتمنى من السلطات تتخذ الاجراءات اللازمة parce que بلغ السيل الزبا. انا واحد من الناس ça y est بدات imaginez حبست بيا انا، imaginez حبست بمراه enceinte، حبست بمراه كبيره، حبست بواحد مريض، حبست بواحد asthmatique. كيفاه يدير؟ نحملكم كامل المسؤولية يا جست ايمو، تصرى اي لقطة نحملكم كامل المسؤوليه، كامل المسؤوليه. l'ascenseur راهي كارثه، راهي فات les limites، y'en a marre منكم. تصرى اي حاجة لاي ساكن في اي بلاصة نحملكم كامل المسؤولية واش راح يصرى من بعدها، parce que y'en a marre منكم.